السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. بغيت نتاكد بعدا بلي راه الصوت كيوصلكم. عافاكم الا مكتبوا لي في الكومونتير بان الصوت راه كيوصلكم هو هذاك. بالنسبه للحصه ديال اليوم غتكون لصحاب ليست جي سي، صحاب ليكونومي، وغادي نحاولوا نعاودوا الكور ديال لانتيغرال من الاول. وممكن ان اصحاب البي سي وصحاب لي سي في تي وصحاب بي سي فرنسي انهم يستافدوا من هذا اللايف تا هو من هذا الدرس هذا، حيت هذا تقريبا درس مشترك بين هاد لي كلاس بثلاثه. حاولوا نتاكدوا واش الصوت كيوصلكم هو هذا، وغادي نشوفوا. نعطيكم واحد 2 دقائق ولا واحد 3 دقائق تشوفوا هاد لاكتيفيتي وغادي نعاود. كاينين شو هادي هاي السلام عليكم. اول حاجه بعد واحد النصيحه نعطيها لكم، نتمنوا انكم تستافدوا، وباش انني نفيدكم نتوما تستافدوا خاص بعدا الاحترام يكون بيناتنا وبين لي مونبر ديال لي جروب، يعني كاملين، يعني يكون الاحترام واجب. الله يرضي عليكم. وحنا غادي نحاولوا نعاونكم باش اننا نكملوا هاد الدروس اللي بقاو لنا بخير وعلى خير عن بعد. واللي عنده شي تساؤل ولا شي حاجه ما فهمناش ممكن صيفطها يعني في الواتساب ولا هنا في الكومونتير باش نحاول نعاود لكم ونشرح لكم اللي ما فهمش. يعني هاد لاكتيفيتي ديجا درناها يعني في القسم، ماشي مشكل الا عاودناها. نشوفوا الكالكول انتيغرال، نشوفوا الديفينيسيون لي بروبريتي ديال لانتيغرال. نشوفوا واحد لاكتيفيتي سوا اف اون فونكسيون يعني نوميريك définie sur R par f de x est égal à 2x plus 1. Et déterminer deux fonctions primitives f et g de grand F et grand G de f. Calculer f de 2 et moins f de 1 et g de 2 moins g de 1 que constatant. Et d'abord nous en général soit a et b de réel. Calculer f de b moins f de a et g de b moins g de a et que constatant. يعني عندنا لا فونكسيون باش نقولوا ان واحد لا فونكسيون ادمي دي فونكسيون بريميتيف il suffit d'être continu، يعني في واحد الانترفال يعني ا بي، يعني باش تكون عندنا اف
يعني كتقبل واحد فونكسيون بريميتيف او موان، يعني خاص تكون كونتينيو يعني متصله على هذا المجال. يعني على هذا المجال عندنا هاد لا فونكسيون سي فونكسيون افين، يعني داله حدوديه ولا داله تالفيه، اذا فهي متصله على ار، دونك elle admet des fonctions primitives sur R. ناخذ مثلا واحد grand f، لا فونكسيون واحد grand f une fonction يعني parmi هاد لي فونكسيون يعني بريميتيف ديال هاد petit f. يعني شنو السوليسيون ديال هاد لاكتيفيتي؟ عندنا f de x 2x plus 1. ناخذ grand f يعني واحد لا فونكسيون بريميتيف ديال هاد لا فونكسيون يعني petit f. عندنا لا فونكسيون بريميتيف ديال جوج x هي x اس 2، ولا فونكسيون بريميتيف ديال واحد يعني لا فونكسيون بريميتيف ديال a يعني واحد العدد a يعني هو ax يعني هو x. يعني هذه سي اون فونكسيون سي اون فونكسيون بريميتيف د لا فونكسيون يعني petite f. غنشوفوا واحد لا فونكسيون يعني grand g يعني اون primitive de f sur 1. ناخذ واحد g de x يعني la fonction primitive de l'autre fonction primitive de la fonction يعني petit f. الفرق بين هاد لا فونكسيون غروند اف وهاد لا فونكسيون جي يعني غير كل ما كنزيدو واحد الكونستون، يعني كل ما زدنا واحد الكونستون هنا غادي نلقاو يعني فونكسيون بريميتيف ديال هاد petit f. مثلا ناخذ غروند اف اكس كتساوي لنا اكس اس 2 زائد اكس، الا زدناها واحد يعني الا زدناها واحد غادي نلقاو فونكسيون اخرى بريميتيف ديال اف. زدناها مثلا ناقص 3 يعني اكس اس 2 زائد اكس ناقص 3 هي حتى هي اون فونكسيون يعني بريميتيف ديال هاد بتيت اف. الا زدنا هنا واحد السي بحيث السي كينتمي لنا الار، يعني كنلقاو كل ما زدنا واحد السي هنا بحيث السي كينتمي لنا الار كنلقاو واحد الداله يعني اصليه اخرى ديال الفونكسيون يعني بتيت اف. يعني الفرق بيناتهم هو كنزيدو واحد كونستانت. يعني ناخذ واحد لا فونكسيون جي لي اكس، ناخذ مثلا اكس اس 2 زائد اكس زائد جوج. هذه سي اون اوتر فونكسيون بريميتيف د لا فونكسيون يعني petite f. اون اوتر فونكسيون ولا اون اوتر بريميتيف دو اف. دابا لقينا دو فونكسيون بريميتيف لا فونكسيون يعني بتيت اف اللي هي واحد لا فونكسيون غران اف و لا فونكسيون اخرى سميناها غران جي. غادي نحسبوا اف دو 2 موان اف دو 1 و جي دو 2 موان جي دو 1. غادي نشوفوا شحال غيعطينا. خليوها سميتو العنوان ديال الدرس. غنحسبو اف دو 2 موان اف دو اف دو 1 كيساوي لنا اف دو 2 هي نعوضو هنا 2 اس 2 اللي هي 2 اس 2 اللي هي 4 زائد 2 ناقص نعوضو باف دو 1. اف دو 1 هي 1 او كاري اللي هي 1 1 او كاري بلس 1 اللي غيعطينا 2 او كاري اللي هي 4 يعني بلس 2 اللي هي 6 موان 1 au carré plus 1 au carré اللي هي 2 اللي هي 4. غادي نشوفوا جي دو 2 موان جي دو 1. On a I G de 2 moins G de 1 est égal. G de 2 هي 2 au carré plus 2 moins غادي نعوضو بواحد 1 او كاري اللي هي 1 زائد نعوضو بواحد زائد جوج كيساوي لنا جوج يعني أس 2 اللي هي 4 زائد جوج زائد جوج اللي هي 8 ناقص 4 يعني 1 زائد 1 زائد جوج
اللي هي 4 كتساوي لنا 4. اشنو كنستنتجو هنا؟ اشنو كنستنتجو؟ يعني حسبنا اف دو 2 موان اف دو 1 لقيناها كتساوي لنا 4، وحسبنا جي دو 2 موان جي دو 1 لقيناها كتساوي لنا 4. لو اننا خدينا واحد لوطر فونكسيون، لا تخوازيام فونكسيون بريميتيف د لا فونكسيون، يعني هاد بتيت اف نسميوها اش. الا حسبنا اش دو 2 موان اش دو 1 شحال غادي نلقاوها؟ غادي نلقاوها كتساوي لنا حتى هي 4. لو اننا خدينا واحد لوطر فونكسيون بريميتيف، يعني ديال اف فونكسيون بريميتيف رابعه، وحسبنا هذيك الصوره ديال جوج ناقص الصوره ديال واحد بهذيك لا فونكسيون بريميتيف، غادي نلقاوها كتساوي لنا 4. يعني هاد العدد اف دو 2 موان، يعني كنسميو ان العدد اف دو 2 موان اف دو 1 كيساوي لنا جي دو 2 موان جي دو 1 كيساوي لنا مثلا اش دو 2 موان اش دو 1. يعني لا، يعني هاد لو نومبر ne dépend pas du choix de la fonction. يعني غادي نلقاو يعني كتساوي لنا 4. يعني هاد العدد ne dépend pas du choix de la fonction، يعني بريميتيف، يعني لا فونكسيون اف، يعني ديما غادي يبقى نفس العدد. ناخذ دابا اون جينيرال اف دو بي موان اف دو ا، نحسبوها نشوفو شحال غادي تعطينا. اف دو بي، là on déduit que هنا f de 2 moins f de 1 est égal à g de 2 moins g de 1. Donc le nombre f de 2 moins f de 1 ne dépend pas يعني ما يعني اف دو 2 موان اف دو 1 ما مرتبطش باي يعني فونكسيون بريميتيف ديال اف. اي يعني كل ما خدينا اي فونكسيون بريميتيف يعني ديال هاد بتيت اف جوج اكس زائد واحد، وحسبنا اف دو 2 موان اف دو 1 نلقاوه ديما كيساوي لنا 4. ناخدو اون جينيرال ناخدو اف دو بي موان اف دو ا. اف دو بي moins f de a. f de b غادي يساوي لنا يعني a au carré plus a b au carré plus b moins a au carré يعني plus a. غادي نشوفو ناقص، غادي نشوفو g de b ناقص g de a شحال غادي يعطينا؟ غيعطينا يعني a يعني b au carré زائد b زائد جوج ناقص a au carré زائد a زائد جوج اللي كيساوي لنا b au carré زائد b زائد جوج ناقص يعني a au carré زائد a. هاد ناقص يعني زائد جوج تعطينا ناقص جوج، غتمشي لنا هاد جوج مع هاد جوج غتعطينا هي بي او كاري زائد بي ناقص ا او كاري زائد ا. اشنو كنلاحظو هنا؟ ان اف دو بي ناقص اف دو ا كيساوي لنا بي اس 2 زائد بي ناقص ا اس 2 زائد ا، و جي دو بي ناقص جي دو ا كيساوي لنا نفس الشيء بي اس 2 زائد بي ناقص ا او كاري زائد ا. يعني كنلاحظوا ان اف دو بي ناقص اف دو ا كيساوي لنا جي دو بي
ناقص جي دو ا. دونك اف دو بي ناقص اف دو ا كيساوي لنا جي دو بي ناقص جي دو ا. دونك يعني اف دو بي ناقص اف دو ا كيساوي لنا جي دو بي ناقص جي دو ا. لو اننا خدينا واحد لوطر فونكسيون بريميتيف اش ديال هاد بتيت اف يعني جوج اكس زائد واحد وحسبنا جي دو بي ناقص جي دو يعني جي دو بي ولا اش دو بي باردون اش دو بي ناقص اش دو ا غنلقاو كيساوي لنا بي اس 2 زائد بي ناقص بين قوسين ا اس 2 زائد ا. يعني هاد اف دو بي ناقص اف دقش ب فونكسيون بريميتيف دون فونكسيون بريميتيف ديال اف. لو ان خدينا واحد لوطر فونكسيون بريميتيف ديال بتيت اف وحسبنا غادي نلقاو حسبنا مثلا نسميوها كا حسبنا كا دو بي ناقص كا دو ا غادي نلقاو كيساوي لنا بي اس 2 زائد بي ناقص ا اس 2 زائد ا. يعني هذا العدد ما مرتبطش بالداله يعني الداله الاصليه اللي خدينا ديال بتيت. ممكن مثلا اخرى يعني كلكم تاخذوا يعني دوال اصليه مختلفه وحسبتوا كل واحد فيكم حسب الصوره ديال بي ناقص الصوره ديال ا غتلقاو كلكم بي اس 2 زائد بي ناقص ا اس 2 زائد ا. هذا العدد هذا اف دو بي ناقص اف دو ا هو اللي كنسميوه التكامل ولا لانتيغرال من ا حتى ل بي ديال لا فونكسيون بتيت اف. يعني لو نومبر f de b ناقص f de a s'appelle l'intégrale de f de x يعني كيتسمى يعني لو نومبر f de b ناقص f de a يعني s'appelle l'intégrale de f de a à b. وكنقراو l'intégrale يولي وكنرمزو ليه بواحد الرمزه هكا بحال اس من ا حتى ل بي. يعني لانتيغرال من ا حتى ل بي ديال اف لي اكس دي لي اكس. وكنقراو بها ولي لانتيغرال دو اف دو اكس دي لي اكس دو ا à b ou bien la somme de a à b de f x d lx. غنشوفو النوتاسيون ديال هاد الكتابه ولا هاد ولا الترميز نوتاسيون. هاد لانتيغرال من ا حتى ب ديال اف لي اكس دي لي اكس قلنا كيساوي لنا هو كنديرو بين المعقوفات هكا الداله يعني كنقلبوا على الداله الاصليه ديال يعني الداله الاصليه ديال الداله اف وكنديروها بين المعقوفات وكنديرو هنا لتحت ا وهنا بي اللي كيساوي لنا قلنا كيساوي لنا اف دو بي كنعوضو بهذا اللي فوق هو الاول يعني اف دو بي ناقص اف دو هذه هي النوتاسيون ديال هاد لانتيغرال ولا التكامل. يعني لانتيغرال دو ا ا بي دو اف لي اكس دي لي اكس ايتيغال يعني اونتر هاد لي كروشيت يعني كنديرو هنا لا فونكسيون يعني ou bien une fonction primitive يعني غراند اف دو اكس يعني هنا كنديرو ا و بي يعني لي بورن ديال لانتيغرال ا حتى بي اللي كيساوي لنا اف دو بي
ناقص اف دو ا. نشوفوا مثلا اكزومبل. شوفوا دي زيكزامبل اللي هما ساهلين. غنشوفوا حسب مثلا انتغرال من 0 حتى ل1 ديال ليكسبونونسيال اكس ديال اكس. يعني اشنا هي لا فونكسيون بريميتيف لا فونكسيون اكسبونونسيال، يعني مشتقات ليكسبونونسيال يعني هي نفسها ليكسبونونسيال، والداله الاصليه ديال ليكسبونونسيال الداله الاصليه ديال ليكسبونونسيال هي ليكسبونونسيال. يعني كندير ليكسبونونسيال اكس من 0 حتى ل1، من 0 حتى ل1 اللي كيساوي لنا كنعوضو دابا بواحد هو او اس واحد هو او ناقص او اس صفر اللي هو واحد. هذا هو لانتيغرال من 0 حتى ل1 ديال ليكسبونونسيال اكس دي لي اكس. ناخدو مثال اخر، 1 حتى ل 3 ديال 1 على اكس دي لي اكس. اشنا هي الداله الاصليه؟ لا فونكسيون بريميتيف دو 1 على اكس، يعني الاصليه ديال 1 على اكس هي الالان، يعني كنديرو هنا الالان بين 1 حتى 3 نعوضو يعني بالان الان 3 هو الان 3 ناقص الان ديال 1. شحال كيساوي لنا الان ديال 1؟ كيساوي لنا صفر، و الان 3 كتبقى الان 3. ناخدو مثلا لانتيغرال من 1 حتى ل 4 اشنا هي الاصليه ديال 1 على 2 جذر اكس؟ يعني شنو هي الداله اللي اشتقيناها وعطاتنا 1 على 2 جذر اكس؟ هي جذر اكس، يعني جذر اكس هنا 1 حتى 4 كيساوي لنا غادي نعوضو ب4 يعني جذر 4 ناقص جذر 1. جذر 4 هو 2 ناقص 1 اللي كيساوي لنا 1. غنشوفو هاد التكامل لانتيغرال من 0 حتى ل ان دو 2 ديال ليكسبونونسيال اكس على ليكسبونونسيال اكس زائد 1. اشنا هي الداله الاصليه ديال ليكسبونونسيال اكس على ليكسبونونسيال اكس زائد 1؟ كنشوفو اشنا هي علاقه هاد الداله هادي اللي الفوق بهادي اللي لتحت. يعني كنلاحظوا ان ليكسبونونسيال اكس هي المشتقه ديال لا ديريفي ديال لا فونكسيون ليكسبونونسيال اكس زائد 1. يعني ممكن نكتبوها عاوتاني على يعني من صفر لانتيغرال من 0 حتى ل ان ديال 2 ليكسبونونسيال اكس زائد 1 بريم على ليكسبونونسيال اكس زائد 1 دي اكس. هذه هي يو بريم على يو بريم على يو. اشنا هي الداله اللي كنشتقوها وتعطينا يو بريم على يو بحيث يو تكون بوزيتيف يعني موجب. يو بريم على يو شنو هي الداله اللي اشتقيناها وعطاتنا يو بريم على يو؟ يعني هي الالام ديال يو بحيث يو هي ليكسبونونسيال اكس زائد 1، يعني كتساوي لنا الالام ديال اكسبونونسيال اكس زائد 1 بين 0 و الان ديال 2.
دابا غادي نعوضو هنا بالالان ديال جوج، يعني هي الالان ديال ليكسبونونسيال ديال الان ديال جوج زائد واحد ناقص الالان ديال ليكسبونونسيال ديال صفر زائد واحد. عندنا الالان ليكسبونونسيال ديال الان جوج هي جوج، يعني الالان ليكسبونونسيال ديال الان اكس هي اكس. الالان ديال ليكسبونونسيال قلنا ديال الان جوج هي جوج زائد واحد ناقص ليكسبونونسيال ديال صفر هي واحد، يعني واحد زائد واحد هي جوج، يعني غتعطينا هنا هي الان ديال ثلاثة ناقص الان ديال جوج. وشحال كتساوي لنا الالان ديال 3 ناقص الالان ديال جوج؟ هي الالان ديال 3 مقسوم على جوج، كتساوي لنا الالان ديال 3 مقسوم على جوج. غنشوفو واحد لا غومارك في الانتيغرال من ا حتى ل بي ديال اف لي اكس دي لي اكس، راه هاد اكس هذا كيتسمى الفاريابل ميوت، يعني ممكن نعوضو ولا كيتسمى الفاريابل ميوت ولا المتغير الصامت، يعني ما كاين الا غيرنا هكا ما غادي يغير لينا والو، غيرنا اكس هنا و اكس هنا ما غادي يغير لينا والو. يعني لانتيغرال من ا حتى ل بي ديال اف لي اكس دي لي اكس، يعني هاد اكس هذا ممكن نعوضوه بواحد نابورت كال لاتر، يعني مثلا كيساوي لنا راه كيساوي لنا لانتيغرال من ا حتى ل بي ديال اف لي تي دي تي، اللي كيساوي لنا بدورو لانتيغرال من ا حتى ل بي ديال اف لي زد دي زد انسي دو سويت، يعني ما غادي يغير لينا والو. هاد اكس هذا الى غيرناه بشي لتر اخر ولا بشي حرف اخر. دابا غادي نشوفو لي بروبريتي ديال لانتيغرال. عندنا لانتيغرال اول خاصيه او البروبريتي، لانتيغرال من ا حتى ل ا ديال اف لي اكس دي لي اكس شحال كيساوي؟ كيساوي لنا اف دو ا ناقص اف دو ا، بحيث اف كبيره يعني فونكسيون بريميتيف ديال هاد بتيت اف، يعني اف دو ا ناقص اف دو ا يعني كيساوي لنا صفر. لانتيغرال من ا حتى ل بي ديال اف لي اكس دي لي اكس كيساوي قلنا اف دو بي ناقص اف دو ا، اللي كيساوي لنا الى عملنا هنا بالناقص غادي نلقاو هي ناقص، غادي نلقاو اف دو ا ناقص اف دو بي اف دو بي، يعني هذا شحال كيساوي؟ ناقص، قلنا ناقص لانتيغرال، قلنا هذا اللي كاين هنا هو اللي تيكون لتحت وهذا اللي كاين هنا هو اللي تيكون الفوق في لي بور، يعني من بي حتى يعني ناقص لانتيغرال من بي حتى ا ديال اف لي اكس دي لي اكس، يعني لانتيغرال من ا حتى ل بي دو اف دو اكس دي لي اكس est égal à moins l'intégrale de b à a de f de x d lx. عندنا خاصية أخرى اللي شفتوها في المتجهات وشفتوها
بزاف ديال الحوايج هو لا غولاسيون دو شال. غولاسيون دو شال. لا علاقة شال يعني ممكن ندخلوها هنا، يعني علاقة شال يعني في الانتجرال، يعني الانتجرال من ا حتى ب ديال اف لي اكس دي لي اكس كتساوي لنا، ممكن كتساوي لنا هي الانتجرال من ا ندخلو علاقة شال بواحد النقطة سي حتى الانتجرال من ا حتى لسي ديال اف لي اكس دي لي اكس زائد الانتجرال من سي حتى ب اف لي اكس دي لي اكس تلك يعني سي appartient à l'intervalle يعني A B، يعني C appartient à l'intervalle A B. غنشوفو خاصية أخرى ديال لا لينياريتي، يعني soit f g de fonction continue sur un intervalle AB. يعني l'intégrale من A حتى ل B ديال f plus g لي x d لي x، يعني الانتجرال ممكن نفرقو على f plus g، يعني كيساوي لنا الانتجرال من a حتى ل b ديال f لي x d لي x زائد الانتجرال من a حتى ل b ديال g لي x d لي x، يعني الانتجرال ديال f زائد g كيساوي لنا الانتجرال ديال f زائد الانتجرال ديال g. من هنا باش نرجعو مثلا من هنا لهنا خاص هنا يكونوا عندنا نفس لي بورن، ماشي هنا يكون عندنا مثلا الانتجرال من 1 حتى ل 3 ديال f زائد الانتجرال مثلا من 5 حتى ل 6 ديال g وغادي نجمعهم، يعني خاص يكون عندهم نفس لي بورن هنا باش نطبقوا عليهم هاد الخاصيه هادي، يعني الانتجرال من a حتى ل b هنا يكون a حتى ل b باش يكون كيساوي لنا الانتجرال ديال f زائد g من a حتى ل b يعني دي لي اكس. غادي نشوفو دي زيكزامبل ديال هاد البروبريتي. نحاول نخليكم واحد شويه، واحد 2 دقائق نقرا هاد البروبريتي وانا راجع لكم.
غنشوفو دي زيكزومبل على هاد البروبريتي. قلنا لانتيغرا مثلا من جوج حتى لجوج ديال اف لي اكس دي لي اكس غتساوي لنا صفر. لانتيغرال من 5 حتى ل 5 ديال اف لي اكس دي لي اكس غتساوي لنا صفر. لانتيغرال من 10 حتى ل 10 ديال اف لي اكس دي لي اكس غادي تساوي لنا ديما صفر. غنشوفو هاد الغولاسيون ديال شحال امتى كنستعملوها. نشوفو مثلا نحسبو هاد لانتيغرال من صفر حتى 3 ديال القيمة المطلقة ديال اكس ناقص جوج دي لي اكس شحال كتساوي. هنا باش نحدو اون فونكسيون بريميتيف القيمة المطلقة ديال اكس ناقص جوج يعني ميمكنش، يعني خاصنا نحيدو هاد القيمة المطلقة، يعني خاصنا نحيدو هاد القيمة المطلقة. اشنو غادي نديرو؟ غادي نحاولو نكتبو هاد القيمة المطلقة ديال اكس ناقص جوج غنحاولو نكتبوها بدون رمز القيمة المطلقة. غادي نشوف ولا نشوفو بصفة عامة الغابيل على القيمة المطلقة. عندنا سواء كينتمي لنا لآر القيمة المطلقة ديال اكس ناقص ا يعني كتساوي لنا اكس ناقص ا. إلا كان عندنا اكس أكبر من ا ولا اكس ولا ناقص اكس ناقص ا إلا كان اكس أصغر من ا. يعني هو يعني نحاول نكتبو يعني القيمة المطلقة ديال اكس ناقص ا بدون رمز القيمة المطلقة. يعني كيساوي لنا اكس ناقص ا إلا كان اكس كبر من ا، وكيساوي لنا ناقص بين قوسين اكس ناقص ا إلا كان اكس أصغر من ا. دابا نرجعو للمثال ديالنا. عندنا القيمة قلنا لا فالور ابسولو ديال اكس موان 2 يعني نحاولو نكتبوها يعني بدون رمز القيمة المطلقة. يعني كتساوي لنا قلنا هي اكس ناقص جوج إلا كان اكس كبر من أو يساوي جوج، ولا ناقص اكس ناقص جوج إلا كان اكس صغر من أو يساوي جوج. يعني ملي غيكون اكس كبر من جوج غتساوي لنا اكس ناقص جوج، يعني ديما غادي تكون يعني غتكون موجبة. إلا كان اكس صغر من جوج يعني القيمة المطلقة ديال اكس ناقص جوج غتساوي لنا ناقص اكس ناقص جوج. يعني هنا باش من عدد غادي ندخلو علاقات شر لا باش من نقطة. يعني اللي غندخلو به علاقات شر هو هاد الجوج هاد، يعني هاد الجوج باش غندخلو علاقات شر. يعني تكامل دونك تكامل ولا الانتيغرال من صفر حتى لثلاثة ديال القيمة المطلقة ل اكس ناقص جوج دي ل اكس كيساوي لنا الانتيغرال ولا تكامل من صفر علاقة شكلنا غادي نديروها بجوج، يعني حتى لجوج ديال القيمة المطلقة ل اكس ناقص جوج دي ل اكس زائد الانتيغرال من جوج حتى لثلاثة ديال لا فالور ابسولو ديال اكس موان 2 دي ل اكس. مزيان. دابا غادي نحيدو هنا القيمة المطلقة، يعني هنا اكس صغر من يعني اكس صغر من جوج، يعني القيمة المطلقة ديال اكس ناقص جوج غتساوي لنا هي ناقص اكس ناقص جوج دي ل اكس زائد عندنا هنا اكس كبر من جوج، يعني اكس كبر من جوج، يعني هنا اكس راه صغر من محصور بين اكس محصور بين صفر وجوج، وهنا اكس محصور بين جوج وثلاثة، يعني اكس كبر من جوج، يعني القيمة المطلقة ديال اكس ناقص جوج غتساوي لنا هي اكس ناقص جوج، اكس ناقص جوج يعني من جوج حتى ثلاثة ديال اكس.
هنا دابا ساهل غادي نحسبو يعني التكامل ديالنا، يعني تو سامبلومون يعني هادي غتساوي لنا لانتيغرال من 0 حتى ل 2، ندخلو ناقص هي ناقص زائد جوج ديال اكس زائد لانتيغرال من التكامل من جوج حتى ل 3 ديال اكس ناقص جوج دي لاكس. البريميتيف ديال موان اكس هي موان اكس او كاري ديفيزي بار 2. البريميتيف ديال جوج هي جوج اكس بين 0 و 2. البريميتيف هنا ديال اكس يعني اكس او كاري سور 2. البريميتيف ديال 2 هي 2 اكس 2 حتى 3. غادي نعوضو هنايا بجوج يعني ناقص باش تعرفو هاد الناقص راه ما كايناش ما كندخلوهاش مع اس 2 باش ما تقولوش ليا راه ناقص اكس اس 2 راه غادي تساوي لنا 4، راه كتساوي لنا ناقص 4. ملي غادي نعوضو هي ناقص جوج اس 2 على جوج زائد جوج مضروبة في جوج ناقص وكنعوضو بصفر ناقص صفر اس 2 على جوج زائد جوج مضروبة في صفر. ها حنا سالينا هاد التكامل هذا، غادي نرجعو للاخر زائد غادي نعوضو هنا بثلاثة. 3 اس 2 هي 9 على جوج ناقص غادي نعوضو هنا عاوتاني بثلاثة ناقص جوج في 3 هي ناقص 6 ناقص غادي نعوضو دابا بجوج في هذه الدالة كلها ناقص جوج أس 2 اللي هي 4 على جوج ناقص جوج مضروبة في جوج ناقص جوج مضروبة في جوج. شوفوا شحال غادي يعطينا هاد الحساب هذا. ناقص جوج أس 2 على جوج هذه تعطينا هي 4 مقسومة على جوج هي جوج مضروبة في الناقص هي ناقص جوج ناقص جوج زائد 4 غتعطينا هي جوج. صفر هنا صفر صفر يعطينا كلشي صفر. 9 على جوج ناقص 6 9 على جوج ناقص 6 يعني المقام الوحيد هو جوج 9 ناقص 12 اللي هي ناقص 3 على جوج. غادي نعوضو هنا يعني 4 ناقص 4 مقسومة على جوج هي جوج ناقص 4 هي ناقص جوج ناقص جوج مضروبة في هاد الناقص هذه هي زائد جوج غتعطينا هي 4 ناقص 3 على جوج. غادي نوحدو المقام واحد هو جوج يعني نضربونا بجوج 4 جوج في 4 هي 8 ناقص 3 هي 5 تعطينا 5 على جوج. ناخذ مثال آخر. مثال آخر. الانتيغرال من ناقص جوج حتى واحد ديال القيمة المطلقة ديال اكس ديال اكس شحال كتساوي؟ هنا عندنا قيمة المطلقة هاد اكس يعني ممكن نكتبوها بحال هادي اللي كنا كتبنا ديجا هنا هي اكس ناقص صفر يعني هنا القيمة المطلقة ديال اكس كتساوي لنا هي اكس ولا ناقص اكس. امتى كتساوي لنا اكس؟ إلا كان اكس أكبر من صفر. وامتى كتساوي لنا ناقص اكس؟ إلا كان اكس أصغر من الصفر. يعني القيمة المطلقة ديال اكس كتساوي لنا اكس ولا ناقص اكس يعني القيمة المطلقة ديما موجبة. القيمة المطلقة ديال 6 واش كبر من صفر يعني كتساوي لنا 6. القيمة المطلقة ديال ناقص 5 واش صغر من صفر يعني كتساوي لنا ناقص 5 يعني كتساوي لنا 5. يعني ديما القيمة المطلقة يعني ديال عدد كيف ما بغا يكون كتعطينا عدد اللي هو موجب. يعني القيمة المطلقة ديال اكس يعني هنا باش غادي ندخلو علاقة شحال غندخلو علاقة شحال بصفر غندخلو علاقة شحال بالنقطة صفر. يعني هنا كيساوي لنا لانتيغرال من ناقص جوج
حتى صفر القيمة المطلقة لإكس دي لإكس زائد الانتيغرال من صفر حتى واحد القيمة المطلقة لإكس دي لإكس. قلنا بين ناقص جوج و صفر يعني اكس غادي يكون سالب، يعني القيمة المطلقة ديال اكس غادي تكون يعني كتساوي لنا ناقص اكس، يعني كتساوي لنا يعني من ناقص جوج حتى صفر ديال ناقص اكس دي لاكس زائد بين صفر و واحد يعني اكس غادي يكون موجب، يعني القيمة المطلقة ديال اكس غتساوي لنا هي اكس بين صفر و واحد دي لاكس اللي كتساوي لنا الأصلية ديال ناقص اكس هي ناقص إكس أس 2 على جوج ناقص جوج حتى صفر زائد الأصلية ديال هنا إكس هي إكس أس 2 على جوج بين صفر و واحد. دابا غادي نحسبو الحساب ديالنا عادي، هنا غادي نعوضو بصفر ناقص صفر أس 2 على جوج ناقص نعوضو بناقص جوج ناقص هنا واش هاد الناقص غندخلوها مع اس 2 لا اي حيت غتعطي ناقص اكس الكل اس 2 ناقص جوج اس 2 على جوج. غادي نجيو عاوتاني نحسبو يعني غادي نعوضو بواحد يعني واحد اس 2 على جوج هي واحد على جوج وغادي نعوضو بصفر ناقص صفر اس 2 على جوج. غادي نحسبو عادي صفر أس 2 يعني صفر ناقص مع الناقص هي زائد وهاد ناقص جوج دابا الكل أس 2 ناقص جوج الكل أس 2 كتساوي لنا 4 مقسومة على جوج هي جوج زائد واحد على جوج ناقص صفر هي زائد واحد على جوج اللي كتساوي لنا هي 5 على جوج. غادي نشوفو مثلا واحد التكامل اخر واحد الانتقال اخر. الانتقرال من واحد حتى ل ديال ln دو اكس زائد الانتقرال من واحد حتى ديال اكس زائد ln ديال واحد على اكس دي لاكس. لانتيغرال من واحد حتى ل ديال ln دو اكس باردونا دي لاكس زائد لانتيغرال من واحد حتى ل ديال اكس زائد ln ديال واحد على اكس دي لاكس. واش حنا عارفين يوزيالمون لا فونكسيون بريميتيف ديال ln دو اكس يعني فونكسيون بريميتيف ديال ان دو اكس ما عرفناش. واش عارفين لا فونكسيون بريميتيف ديال ln ديال واحد على اكس ما عارفينهاش. اللي عارفين هي ديال اكس كتساوي لنا اكس اس 2 على جوج. يعني هنا اشنو غادي نديرو غادي نحاولو نستعملو يعني بروبريتي يعني ديال لا لينياريتي بروبريتي ديال لا لينياريتي. يعني شنو غادي نديرو يعني لانتيغرال ديال اف زائد لانتيغرال ديال جي كيساوي لنا لانتيغرال ديال اف زائد جي. يعني هذا شحال كيساوي لنا غنديرو واحد لانتيغرال حيت عندنا في لي بورن هنا واحد او لو اننا مثلا عندنا هنايا واحد او وهنا مثلا عندنا جوج 5 ما يمكنش نجمعهم مادام عندنا هنا نفس لي بورن واحد او ممكن نستعملو لا لينياريتي يعني من واحد حتى او ديال ln ديال اكس زائد اكس زائد ln ديال واحد على اكس دي اكس. عندنا ln ديال واحد على اكس شحال كتساوي لنا يعني كتساوي لنا ln لانتيغرال من واحد حتى ل
ديال الان ديال اكس زائد اكس. شحال كتساوي لنا الان ديال واحد على اكس؟ هي ناقص الان ديال اكس، يعني ناقص الان ديال اكس دير اكس. غنسامبلو يعني الان دو اكس ناقص الان دو اكس، غيبقى لنا الانتيغرال من واحد حتى ل ديال اكس دير اكس. فونكسيون بريميتيف ديال اكس هي اكس او كاري على جوج من واحد حتى ل دابا غادي نعوضو ب غيعطينا أس 2 على جوج ناقص واحد على جوج. تو سامبلومون لقينا استعملنا لا لينيا لا بروف ديال لا لينياريتي، يعني ولا ديال الخطيه خاصيه ديال الخطيه. لقينا من واحد يعني الانتيغرال من واحد حتى ل ديال الين دو اكس بلس الانتيغرال من واحد حتى ل ديال اكس زائد الين ديال واحد على اكس ديال اكس، لقيناها كتساوي لنا او كاري سور 2 موان 1 2. غادي نعطيكم واحد لابليكاسيون. هذا واحد لابليكاسيون calculer l'intégrale de 0 à 5 de la valeur absolue de x moins 3 dx et l'intégrale de 0 à 2 à la valeur absolue de 2 moins x dx. هنا soit deuxièmement soit i l'intégrale de 1 à ln 3 de l'exponentielle x à l'exponentielle x زائد 1 dx و g كيساوي لنا l'intégrale من 1 حتى ln 3 ديال 1 على الاكسبونسيال اكس زائد او دي زائد الاكسبونسيال اكس زائد 1 دي لاكس. حاول كالكولي اي لانتيغرال اي كالكولي اي بلس جي اي ديدوير لا فالور دو جي. غنعطيكم واحد 4 ديال الدقائق ولا 5 ديال الدقائق حاولوا تفكروا يعني في هاد لابليكاسيون.
نحاولوا نجاوبوا على هاد لابليكاسيون. نشوفوا لانتيغرال الاول. عندنا هنا لانتيغرال من 0 حتى ل 5 ديال لا فالور ابسولي دو اكس موان 3 ديال اكس. باش غندخلو هنا علاقة شحال؟ غندخلو علاقة شحال ب 3، يعني كتساوي لنا لانتيغرال من 0 حتى ل 3 ديال لا فالور ابسولي دو اكس موان 3 ديال اكس بلس l'intégral de 3 à 5 de la valeur absolue de x moins 3 de x. إلا كان x صغر من 3 يعني لا فالور absolue ديال x moins 3 غتساوي لنا هي ناقص x ناقص 3 ديال x. إلا كان x كبر من 3 يعني لا فالور absolue ديال x moins 3 كتساوي لنا x moins 3 de 3 à 5 dès les x. هنا ممكن ندخلو ناقص x زائد 3 ديال x زائد لانتيغرال من 3 حتى ل 5 ديال x moins 3 ديال x. Le primitif ديال moins x هي moins x au carré sur 2. Le primitif ديال 3 c'est 3 ب 0 et 3 زائد le primitif de x c'est x au carré sur 2. Le primitif ديال moins 3 c'est moins 3x بين 3 حتى 5. دابا غادي نعوضو هنا بثلاثة ناقص 3 أس 2 هي 9 على 2 زائد باردون هنا 3 زيكس غادي نعوضو هنا بثلاثة زائد 3 في 3 اللي هي 9 ناقص غادي نعوضو بصفر ناقص 0 أس 2 سور 2 بلس 3 فوا 0 زائد غنتقلو هاد التكامل يعني نعوضو هنا بخمسة. 5 أس 2 هي 25 سور 2 موان 3 فوا 5 هي موان 15 يعني ناقص وغادي نعوضو عاوتاني ب 3 3 كاري سور 2 اللي هي 9 سور 2 يعني موان 3 فوا 3 سي موان 9 غيتساوي لنا ناقص 9 على 3 زائد 9 هذه تعطينا صفر. 25 زائد 25 على 2 ناقص 15 ناقص يعني ناقص 9 على 2 زائد 9 ناقص 9 على 2. غادي نحاول نجمعو عندنا 9 زائد 9 اللي هي 18 ناقص 15 هي اللي هي 13. عندنا ناقص 9 على 2 ناقص 9 على 2 اللي هي ناقص 18 ناقص 18 زائد 25 على 2 اللي هي 13 زائد 25 ناقص 18 اللي هي 7 على 2 يعني 13 زائد 7 على 2 المقام واحد هو 2 13 هي 26 زائد 7 تعطينا هي 33 على 2. غادي نشوفو دوزيام انتيغرال. L'intégrale de 0 à 2 la valeur absolue de 2 moins x de x. عندنا هنا 2 moins x
عندنا اكس محصوره بين اش؟ محصوره بين صفر و جوج، يعني اكس يعني غتكون صغر من جوج. جوج موان اكس واش غادي يكون بوزيتيف ولا غادي يكون نيجاتيف؟ يعني اكس محصوره بين صفر و جوج، يعني اكس غتكون صغر من جوج، يعني جوج ناقص اكس واش غادي يكون بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ يعني غادي يكون بوزيتيف. يعني لا فالور ابسولي ديال جوج موان اكس يعني بين صفر و جوج غتساوي لنا هي جوج ناقص اكس، لان جوج ناقص اكس بين صفر و جوج غادي تساوي لنا يعني واحد العدد اللي هو بوزيتيف. يعني غادي نحيدو هنا لا فالور ابسولي، يعني ما غادي ندخلو يعني حتى شي نقطه باش نديرو علاقه ديال شا، يعني اللي غنديرو بها علاقه شا هنا هي جوج، و جوج راه كاينه في هاد لي بورن هاد، يعني كاينه في هاد لا بورن يعني سوبيريور. كتساوي لنا لانتيغرال من 0 حتى لجوج ديال جوج ناقص اكس ديال اكس. شحال كتساوي لنا؟ البريميتيف ديال 2 هي 2 اكس، بريميتيف ديال اكس هي اكس او كاري سور 2 بين 0 2. غادي نعوضو ب 2، يعني 2 فوا 2 موان 2 او كاري سور 2 موان غادي نعوضو بصفر غتعطينا هي 2 فوا 0 موان 0 او كاري سور 2 غتعطينا هي 4. جوج أس 2 اللي هي 4، 4 مقسوم على جوج اللي هي جوج تعطينا 4 ناقص جوج اللي هي جوج، وهنا غتعطينا صفر. غنشوفو البارتي الثانية من لابليكاسيون. قالي كالكولي اي، يعني عندنا اي كيساوي لنا لانتيغرال من 0 حتى ل ان 3 ديال ليكسبونونسيال اكس على ليكسبونونسيال اكس زائد 1 دي اكس، و جي كيساوي لنا لانتيغرال من 0 حتى ل ان 3 ديال 1 على ليكسبونونسيال اكس زائد 1 ديال اكس. قال لي كالكولي اي، ديجا حسبنا ديجا كالكولي اي، يعني اي كيساوي لنا لانتيغرال من 0 حتى ل ان 3 ليكسبونونسيال اكس على ليكسبونونسيال اكس زائد 1 ديال اكس. قلنا هادي اللي الفوق هي لا ديريفي ديال هادي اللي لتحت، يعني كتساوي لنا لانتيغرال من 0 حتى ل ان 3 ديال ليكسبونونسيال اكس زائد 1 بريم على ليكسبونونسيال اكس زائد 1 ديال اكس. قلنا هاد ليكسبونونسيال اكس هي لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال اكس زائد 1، ما درنا والو من هنا لهنا، عوضنا هاد ليكسبونونسيال اكس بهاد ليكسبونونسيال اكس زائد 1 بريم يو بريم على يو. قلنا الاصليه ديالها هي الان دو اي، يعني يو دوت اتر بوزيتيف، يعني هي الان ديال ليكسبونونسيال اكس زائد 1 من 0 حتى ل الان 3. غادي نعوضو هنا ب الان 3، غادي نلقاو هي الان ديال ليكسبونونسيال الان 3 بلس 1، وغادي نعوضو ب 0 الان ديال ليكسبونونسيال 0 زائد 1 اللي كتساوي لنا عندنا ليكسبونونسيال ديال الان 3 كيساوي لنا 3 زائد 1 هي الان 2 4 ناقص الان ليكسبونونسيال ديال 0 هو 1 زائد 1 هي جوج الان 2 عندنا الان دو ا ناقص الان دو بي كيساوي لنا الان دو ا على بي، يعني كيساوي لنا الان ديال 4 مقسوم على جوج، يعني الان ديال 4 مقسوم على جوج هي 4 مقسوم على جوج الان دو 2 كتساوي لنا الان ديال جوج. دابا قالوا لنا نحسبوا اي زائد جي، اي زائد الان يعني اي زائد جي، اي زائد جي كيساوي لنا لانتيغرال من 0 حتى ل الان ديال 3 ديال ليكسبونونسيال اكس على ليكسبونونسيال اكس زائد 1 دي ليكس زائد لانتيغرال من 0 حتى ل الان 3 ديال 1 على ليكسبونونسيال اكس زائد 1 دي ليكس.
عندهم هنا نفس لي فورم ممكن نستعملو البروبريتي ديال لا لينياريتي، يعني لانتيغرال ديال اف زائد لانتيغرال ديال جي هو لانتيغرال ديال اف، نديرو واحد لانتيغرال ديال اف زائد جي. لانتيغرال من صفر حتى لان 3 ديال ليكسبونونسيال اكس على ليكسبونونسيال اكس زائد واحد زائد واحد على ليكسبونونسيال اكس زائد واحد دي لإكس. هنا عندهم مقام واحد يعني كيساوي لانتيغرال من 0 حتى لان 3 ليكسبونونسيال اكس زائد واحد على ليكسبونونسيال اكس زائد واحد ديال اكس. شحال كيساوي ليكسبونونسيال ديال اكس زائد واحد على ليكسبونونسيال ديال اكس زائد واحد؟ هو واحد. يعني لانتيغرال من 0 حتى لان 3 ديال واحد ديال اكس. شحال كتساوي؟ اشنا هي الداله الاصليه ديال واحد؟ هي اكس، يعني كتساوي لنا اكس. نكتبو هنايا نعوضو ب الان 3 ناقص صفر، يعني نعوضو اكس ب الان 3 هي الان 3 و الان ونعوضو اكس بصفر ناقص صفر يعطينا هو صفر. يعني اي زائد جي بقينا كيساوينا الان 3. دابا غادي نشوفو شحال غيساوي لنا جي. يعني باش نلقاو جي ديريكتومون هنايا، يعني ما عندنا حتى شي طريقه باش نلقاو هنا نيشان، يعني نشوفو هاد لا فونكسيون ونقولو راه هادي هي لا فونكسيون بريميتيف ديالها، يعني ما يمكنش نحدوها نيشان، يعني خصنا نتصرفو فيها باش نلقاو يعني فونكسيون بريميتيف ديالها. Donc, I plus G est égal à Ln 3. C'est déduire G. Et donc G, on a I plus G est égal à Ln 3. G, شحال غتساوي؟ G غتساوي لنا Ln 3 moins I. Donc, G غتساوي لنا Ln 3 ناقص I. On a déjà calculé I, يعني I شحال كتساوي لنا ln de 2. دونك كتساوي لنا ln 3 moins ln de 2 اللي كتساوي لنا ln 3 على جوج. ln 3 على جوج. غادي نكتفيو بهذا القدر هذا. المهم هذا هو اول فيديو يعني كنديرو. هذا كتسمى بالتجربه ولا تجربه، يعني اول تجربه ممكن يكون فيها دي زيغور. المهم حاولوا تعطيوني الملاحظات اللي عندكم، ياك ما كنزرب شويه ممكن تعاودوا لا فيديو راه غادي تكون اونجستري في الجروب. اللي عنده شي سؤال ولا عنده شي ملاحظه يحاول يكتبها لي تما باش نديرو بها ان شاء الله في الفيديو، في لا فيديو الاخرى الجايه. غادي نكتفي بهذا القدر. غادي نحاول ندير واحد البرنامج هنا لكل مستوى، يعني صحاب ليكونومي وصحاب البيسي فرنسيه وصحاب لي سي في تي وبيسي عربيه وسيونس مات. يعني العشيه مع 6 ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا واحد لا سيونس لصحاب سيونس مات، نحاولوا نكملوا لي ستركتور الجبريك، يعني داكشي اللي بقى لنا في لي ستركتور الجبريك. غنديروا واحد البتي رابيل وغادي نحاولوا نكملوا الدرس ديالنا. اللي عندكم الا عندكم الله يرضي عليكم شي ملاحظات ولا شي حاجه حاولوا تبوستيهم ولا حاولوا تكتبوهم فسميتو في دي كومونتير. وراه غادي نصيفط لكم الكور، يعني الكور ديطايي، وغنصيفط لكم السلسله، يعني يعني كل جروب غادي نعطيها سميتو، غادي نصيفط ليها سميتو، نصيفط ليه السلسله ديالو والكور ديالو. السلام عليكم والله يعاونكم، وموعدنا ان شاء الله في الحصه المقبله. السلام عليكم.